السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشرحوا واحد ال cahier de charges ونديروا ليه ال grafcet ديالو. Donc ال cahier de charges اللي عندنا هو هذا اللي قدامكم. عندنا واحد ال garage automatique. هذا ال garage automatique اشنو فيه؟ فيه واحد الباب. Donc ال garage ديالنا commandé par un moteur électrique. Donc هذاك ال moteur électrique يا اما كيسد لينا الكراج ولا كيحلو، يعني عندنا moteur à deux sens de rotation، يا اما كيدور في ال sens الاول باش يفتح لينا الكراج، اولا كيدور في ال sens l'inverse باش يسد لينا الكراج. وبطبيعة الحال ملي كيكون عندنا واحد الموتور ما خصوش يبقى يدور jusqu'à l'infini، donc خاصو une fois يحل الكراج خصو تقطع عليه l'alimentation. Donc هادشي علاش درنا هاد ال capteur niveau. وبنفس الطريقة عاوتاني ملي يكون داير في ال sens العكس ديال l'ouverture، يعني la fermeture، كاين عندنا واحد ال fin de course capteur bas. Donc fin de course ولا capteur bas هو اللي كيحبس لنا على ال moteur électrique باش يقول ليه راه الكراج ديالك تسد، يعني لا داعي انك تبقى غادي كدور والكراج ديالك راه مسدود. Donc هذا هو الدور ديال هاد les deux fins de course اولا les deux capteurs ديال deux positions. هاد الكراج عاوتاني équipé بواحد détecteur. Donc هذا détecteur ديال présence de voiture، الا جات هنا قدامها la voiture كيصيفط لينا une information l'automate ديالنا باش تعرف بلي هذيك la voiture، بلي راه كاينه une voiture قدام هذاك الكراج. وشنو كاين عاوتاني؟ كاين واحد dialogue homme machine. Donc هنا كاينين بولات، هاد البولات عندهم واحد الدور انه كي signaler ليك ملي كيكون الباب ديالك كيتفتح او لا مفتوح. وبطبيعة الحال اشنو كاين عاوتاني؟ كاين عندنا deux boutons poussoirs d'ouverture. Donc كاين عندنا bouton ديال l'ouverture على برا، يعني اللي كيكون جايب الطوموبيل هنا من اليمين لليسار كيجي كيوقفها هنا، كتجي قدام هاد ال détecteur de présence وكيوريك على ال bouton اللي على برا. Donc ملي كيوريك على ال bouton اللي على برا خاص الكراج ديالنا يتفتح. بنفس الطريقة الا كان مدخل الطوموبيل ديالو للكراج، الا كان مدخل الطوموبيل ديالو للكراج عاوتاني خصو ي commander باش يخرج الطوموبيل ديالو. Donc كاين bouton اخر لداخل، bouton intérieur في la gare اولا في ال garage. Donc بالنسبة لهاد ال cahier de charges ال principe ديالو ساهل، هو اللي كاين في، يعني غير خاصك تفكر فيه غير logiquement. الا جيت انا باقي ما وصلتش قدام هاد détecteur de présence de voiture، واخا نوريك على ال bouton ديال l'ouverture ما غاديش تحل ليا. انا هضر على ال bouton d'ouverture لا برا. اعتذر، je pense بلي ما هاد القضية ما كايناش. Donc وريك على ال bouton d'ouverture اللي على برا ولا على الداخل، la porte ديالك كتفتح. Donc هاد القضية يعني يقدر يكون مول الطوموبيل راه دخل الطوموبيل ديالو هنايا والكراج تسد، ويقدر هو يكون خرج برا وجا من هنا من اليمين بغى يحل الكراج بهذاك ال bouton extérieur. Donc الا ورك على ال bouton d'ouverture غادي تحلي الكراج بطبيعة الحال. اذا عندك bouton ديال l'ouverture، واحد على برا وواحد لداخل، اللي وركتي عليه فيهم تيتحلك الكراج ديالك. هذه هي النقطة الاولى. قلنا ملي كيتحل الكراج في الحالة الاولى الا كنا باغيين ندخلو الطوموبيل ديالنا للكراج، يعني الطوموبيل ديالنا قدام هاد ال présence de voiture، une fois الطوموبيل en face مع هاد détecteur de présence، la porte ديالنا كتحل. Donc الطوموبيل قدام ال présence de voiture، هاد ال capteur وراك هذاك مول الطوموبيل وراك على ال bouton d'ouverture، خاص هاد الكراج يتحل. Donc ها هو غادي كيتحل حتى وصل ل fin de course haut اولا ال capteur haut، يعني الكراج ولا محلول complètement. في هاد الحالة الا كانت السيارة مازال قدام هاد ال présence voiture، عمر هاد سميتو الكراج ما كيتسد. Tant que السيارة باقا ما دخلناهاش الكراج دائما كيبقى محلول. Donc في هاد الحالة ما تناقشنا عليها. Donc ها هو مول الطوموبيل ركب في الطوموبيل ديالو ودخلها. Donc ملي دخلها الكراج ما بقاش عندنا aucune voiture قدام هاد présence voiture. Donc في هاد الحالة ملي كتحقق لينا هاد الحالة ديال ما كاين حتى طوموبيل قدام هاد ال présence voiture، ال système ديالنا كي lancer واحد temporisation ديال 10 secondes. Une fois كتسالي هذيك 10 secondes كيعطي l'ordre لهاد الموتور باش يدور ويسد لك هاد الكراج. وكيف ما قلنا à condition هاد الكراج غادي يتسد à condition que ما تكونش عندك طوموبيل قدام هاد ال présence voiture. وما تكونش عندك clic sur le bouton d'ouverture، soit intérieur soit extérieur. Donc ال moteur ديالك ما غاديش، هاد الكراج ما غاديش يتسد الا كانت قدام سميتو، قدام هاد ال présence voiture، كانت قدامها voiture ولا كانت عندك un clic sur bouton d'ouverture. Donc هذه هي الحالة الاولى. الحالة الثانيه، لنفترض مثلا ان وقعت شي حاجة مثلا، او لا ما كانت حتى طوموبيل هنا قدام هاد ال présence voiture، ودازت هذيك 10 secondes، ال garage خصو يتسد. Donc ها هو تم جاي كيتسد كيتسد كيتسد، وجات واحد la voiture قبل ما يتسد ال garage. Donc الا جات voiture، جات قدام هاد présence voiture، خاص هاد سميتو الكراج خصو يتحل باش ما يضربش لينا الطوموبيل. وثاني حاجه، الا كان عاوتاني جاي كيتسد كيتسد، قبل ما يتسد وهذاك مثلا هذاك اللي دخل الطوموبيل ورك على ال bouton d'ouverture، خاص هذا ماشي يتسد، خصو يرجع عاوتاني يتحل. Donc هذا هو ال cahier des charges. درنا ليه ال grafcet ديالو. Donc ال grafcet ديالنا هو هذا. Donc اول حاجة هما قالوا لك هنايا، قال لك donc au démarrage de l'automate، le système est mis en fonctionnement initial. Si la porte est ouverte et qu'aucune voiture n'est présente، cellule non activée، يعني هاد la cellule هنا الفوقانيه. Donc هاد la cellule فاش يلا démarrيتي l'automate ديالك، يلا خشيتي ال prise alimentation ديالها، ما كاين حتى طوموبيل قدام هاد la cellule، يعني خاص سميتو هاد الكراج يتسد. الا كان محلول خصو يتسد، الا كان مسدود راه هذيك هي ال position initiale او لا l'étape initiale. Donc قلنا il y a fermeture de la porte. الا كان مثلا حنا حيدنا ال prise ديال l'automate وهذاك الكراج كان مسدود او لا محلول في النص ديالو، الا خشينا ال prise ديال l'alimentation ديال l'automate، خصو initialiser لينا ال système ديالنا. Donc باش initialiser ه كي tester ليا واش قدام هذاك ال présence voiture كاينه شي طوموبيل. الا كانت الطوموبيل ما خصوش يسد الباب. Donc الا سد الباب يقدر يضرب لي انا الطوموبيل. Donc في هذه الحالة كيقول لك خصو في l'initialisation يسد الباب à condition que هذيك ال présence voiture ما تكون قدامها حتى حاجه. Donc aucune action n'est possible tant que le système n'est pas en condition initiale. Donc هذه هي اللي درنا هنايا. Donc la position او لا l'étape initiale هي ديال كيكون فيها deux carreaux، قدامها fermeture de la porte à condition que ما تكونش عندنا présence de voiture. Donc هنا كنديروا ليها واحد، هذه كتسمى، اذا درنا double clic، كتسمى conditionnelle action او لا action conditionnelle. كتزيد حدا هاد الشريطه كدير non PV، يعني non présence. الا كانت عندك non présence voiture، عندنا fermeture de la porte. وبطبيعة الحال باش تعرف la porte راه تفيرمات، كان عندنا هذاك ال porte en bas، هذاك ال capteur اللي عندنا لتحت. Donc قلنا باش الموتور ما يبقاش يدير، une fois la porte تقيس لينا في هذا ال capteur bas، غادي يقطع لينا على الموتور ديالنا، ما يبقاش داير. Donc غندوزو aucune action n'est possible، هذه قلناها. Donc pour entrer dans le garage، باش ندخلو للكراج ديالنا، le système est خاص تكون عندنا l'initialisation ديال ال système، la voiture خاصها تكون présente قدام هاد ال présence voiture، وخاص تكون عندنا action sur bouton poussoir extérieur d'ouverture، خاصنا نوركو على ال bouton d'ouverture اللي كاين على برا، la porte غادي تبدا تحل. وهذوك les voyants، donc قلنا ملي كتكون la porte ديالنا كتحل ولا محلولة كيكونوا شاعلين هاد les voyants، voilà هاد البويلات اللي هنايا. وقلنا la porte donc حتى توصل لينا la porte est ouverte. Donc la porte est ouverte شنو كيعطيها لك هاد ال capteur haut؟ Une fois كتوصل لينا ال capteur haut، كتعرف بلي la porte ديالك ouverte. Donc بالنسبة les cas اللي كاينين اللي كيقدروا يوقعوا: au bout de 10 2 secondes la voiture n'a pas franchi la porte، pas d'activation de la cellule، la porte se referme automatiquement. Par exemple، وركنا على ال bouton d'ouverture، الطوموبيل بعدا اول حاجة كانت هنايا قدام ال cellule، وركنا على ال bouton d'ouverture، دخلنا السيارة ديالنا. Une fois la cellule ما بقاتش قدامها la voiture، كدوز 10 secondes وكيعطي l'ordre ال porte ديالنا باش تسد. Donc هادشي اللي قالو هنايا، la porte se referme automatiquement مني كدوز 10 secondes الا ما كانت قدام هذيك la cellule حتى الطوموبيل. ثاني حاجه، ال cas الثانيه، la cellule est activée avant l'écoulement de 10 secondes. مثلا حنايا السيارة ديالنا. يعني هيا داز 10 secondes، بدات كتسد لينا la porte ولات عندنا واحد la présence de voiture. Donc في هذه الحالة خاص la porte ديالنا تحل. Voilà. La cellule est activée avant l'écoulement. Le système attend alors la désactivation de la cellule. Alors la désactivation de la cellule. Fin du passage de la voiture. Et commande la fermeture de la porte au bout ديال 10 secondes. Donc هنايا بالنسبة لهادشي اللي قلت في الاخر خطا. قلنا هنا avant ماشي après. Donc قبل ما تسالي هذيك 10 secondes جات سيارة اخرى. Donc في هذه الحالة la porte ديالنا خصها تبقى محلولة حتى تدخل السياره، عاد باش ي lancer ديك 10 secondes، بدا تحسب من 0 1 حتى ل 9، عاد باش ي commander automatiquement la porte. Donc commander la fermeture de la porte, voilà, au bout de 10 secondes, à condition qu'au cours de 10 secondes، يعني ملي تكون في هذيك ال 10 secondes، aucune voiture, aucune demande d'ouverture. Au bout ديال هذيك 10 secondes اللي كيحسب، خاصها ما تكونش عندنا حتى clic sur bouton d'ouverture، وخاصها ما تكون عندنا حتى présence de voiture. وقال لك هنايا une fois la porte du garage refermée, les voyants s'éteignent. Donc une fois la porte ديالك تسدات، هذوك البويلات خصهم يطفاو. وبطبيعة الحال باش تخرج السيارة ديالك خصك تورك على ال bouton d'ouverture. Donc نفس ال cycle، بطبيعة الحال خاصك تورك غير هذاك ال bouton اللي intérieur. Donc بالنسبة لل cahier de charges ديالنا هو هذا، او لا بالنسبة لل grafcet غنشرح لكم هادشي، نعاودو لكم. بالنسبة لل grafcet، اول حاجة في l'étape initiale هي هذه. اول حاجة كتكون عندنا من يلاه كنديماريو l'automate ديالنا، donc تكون عندنا هاد l'action اللي قدام هاد l'étape. Donc l'étape 0 قدام هاد l'action هي la fermeture de la porte. Donc la fermeture de la porte، معمر la porte كتسد والسيارة كاينه قدام هذاك ال détecteur de présence de voiture. Donc الا ما كانت حتى سياره، بطبيعة الحال la porte غادي تبدا تسد حتى يوصل لينا الكراج، حتى ال port هذيك سميتو ال capteur اللي كاين niveau bas، هو هذا capteur bas. Donc la porte غتبدا تسد حتى يوصل لينا هنايا. Donc une fois وصلت لينا هنايا، غادي دوز لينا واحد l'étape زعما fin d'initialisation. هادي تقدروا ديروها ولا تقدروا تخليوها خاويه، تخليو ديروا غير هاد واحد بوحدها، ولا هنا انا درت fin d'initialisation. بالنسبة لينا من بعد باش يلاه يبدا ال cycle، قلنا خاص تكون عندنا présence de voiture et bouton poussoir extérieur. خاص تكون عندك الطوموبيل قدام الكراج وتورك على ou، ماشي et، ماشي ou، يعني عندنا fois ماشي زائد، et pression تورك على ال bouton extérieur. Donc عندنا fois، عندنا présence de voiture fois bouton extérieur، هادو بجوجات، اولا غير ال bouton intérieur، حيت ال bouton intérieur تقدر تورك عليها من الداخل غير بوحدها بلا ما كاينش، حيت الداخل ما كاينش présence de voiture، كتورك على bouton ديال l'intérieur يقدر يتفتح لك الباب. Donc هادو بجوج، présence de voiture fois bouton extérieur زائد bouton intérieur، يعني يا اما يتحققوا هادو بجوج اولا غير هادي بوحدها. وهادشي كامل fois la porte خاصها تكون en bas. بطبيعة الحال خاص la porte تكون مسدوده، حيت حنا قلنا باللي سميتو ال système ديالنا عمرو ما كي aucune action est autorisée avant l'initialisation. قلنا في l'initialisation la porte خاصها تكون مسدوده، يعني la porte مسدودة اشنو كي indiquer ها؟ هذاك ال capteur اللي عندنا لتحت. Donc هذا ال capteur هو اللي كي indiquer لك بلا la porte راه مسدوده. Donc هادشي كامل اللي قلنا fois la porte خاصها تكون مسدوده، يعني porte en bas. Donc الا كانوا محقين يا اما bouton poussoir intérieur و la porte مسدوده، ويا اما هادو بجوج، هادي fois هادي fois ال bouton او لا la porte en bas، غادي تحل لنا la porte. Donc la porte، l'étape الثانيه اشنو فيها؟ فيها ouverture. Donc une fois كتحقق لينا هذا كدوز لينا، une fois كتحقق لينا هاد la transition كدوز لينا l'étape الثانيه. Donc l'étape الثانية اشنو فيها؟ فيها ouverture de la porte. Donc la porte كتبدا تحل، وحنا قلنا الا كانت la porte كتحل محلولة او لا en train d'ouverture، خاص هذيك les voyants يبداو يشعلوا، يعني كي indiquer لك بلي la porte راها محلولة او لا سيره كتحل. Donc la porte كتبقى تحل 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 حتى كتوصل هاد ال capteur niveau haut، باش كنعرفوا la porte ديالنا راها تسدات. اولا تحلات عفوا. Donc une fois كتوصل ال niveau haut fois non présence de voiture، كيف ما قلنا باش ندوزو لهاد l'étape خاص تحقق لينا هادي. Donc l'ouverture de la porte، هنا je pense راه عندي هاد الخطا، قلنا la porte خاصها ماشي تبقى غادا كتحل الى ما لا نهايه، donc خاص تبقى تحل حتى توصل لهذيك ال niveau haut اولا porte en haut. Donc une fois خاصها توصل ل porte en haut خاصها تقطع لينا على ouverture de porte. هنا في هذه الحالة غادي نحيد، غادي نزيدو عاد l'étape لتحت باش نحيد هذه القضيه. Donc la modification اللي كدير اللي درت هي ان كانت عندي من بعد l'ouverture de la porte، يعني الموتور ديالنا كيدور، خاصو une fois يوصل ل niveau haut، voilà niveau haut، ويقطع لينا على ال moteur. Donc في هذه الحالة une fois غادي يوصل ل niveau haut خاصو يقطع على l'ouverture de porte ويخلي لنا غير les voyants هما اللي شاعلين، يعني la porte ديالنا راها محلوله. Donc الا كانت ما كاينه حتى سيارة قدام présence de voiture، في هذه الحالة خاصو يلونسي ليا temporisation ديال 10 secondes. Donc في هذه الحالة كيلونسي ليا عندنا temporisation ودائما les voyants ديالنا شاعلين. علاش انا كنعاود دائما ال voyant هنا؟ حيت قلنا ملي كتكون la porte ديالنا ouverte les voyants كيكونوا شاعلين. Donc كيف ما قلنا الا ما كانت عندنا حتى طوموبيل قدام هاد ال présence de voiture خاصو يلونسي ليا هذيك la fermeture de la porte après 10 secondes، يعني عندنا temporisation. Donc في l'étape الرابعة غادي تلونسا ليا une temporisation ديال 10 secondes ودائما les voyants شاعلين. Donc من بعد l'étape الرابعة 10 secondes فين كدوز؟ حتى كدوز كتكون عندنا sous forme ديال une étape. Donc ملي كدوز لك 10 secondes هنا خصها تجليسي لهنا ال cinquièmement باش دير لنا la fermeture. ولكن كيف ما حنا قلنا في داك شنو هما les cas اللي يقدروا يوقعوا لينا، قلنا يقدر تكون une présence de voiture قبل ما تسالي لك 10 secondes. Donc هادشي علاش درنا test هنا، هذا une porte en haut على هاد الشكل. Donc يا اما تقدر تكون عندنا هاد ال transition اللي دوزنا الخمسه، يا اما تقدر تكون عندنا هاد ال transition اللي ترجعنا لين للجوج. Donc في الحالة ديال الا كانت temporisation ديالنا راه سير كيحسب، voilà هنايا راه وصل مثلا 6 secondes وجاتنا un bouton poussoir، يعني وركتي على ال bouton ديال l'ouverture soit l'intérieur soit l'extérieur، او لا جات واحد الطوموبيل قدام هذيك ال présence voiture، في هذه الحالة خصو يرجع لينا l'ouverture de porte، يعني دائما la porte خصها تبقى محلوله. Sinon الا ما جات حتى طوموبيل وما وركنا حتى على bouton، خصها دوز لينا ديك، غادي دوز لينا ديك 10 secondes ومن بعد غادي تكوموندي لنا la fermeture de la porte. Donc من بعد 10 secondes غادي تكوموندي لنا la fermeture de la porte و les voyants غادي يبقاو شاعلين حتى تسد لينا الباب. Donc في la fermeture de la porte نفس الشيء، عندنا واحد ال porte en haut. Donc الحالة الاولى هي ما غادي يجي عندنا حتى bouton، او لا الا كانت la porte ديالنا كتسد وجاتنا un bouton، واحد ال commande ديال l'ouverture، يعني bouton d'ouverture intérieur ولا extérieur، ولا جات واحد الطوموبيل عاوتاني قدام هذاك ال présence voiture او لا voilà présence voiture. Donc في هذه الحالة خصو يرجع لينا عاوتاني بنفس ال chemin اللي رجعت فيه la transition الاخرى، غيرجع لينا دائما l'ouverture de la porte، يعني خاص دائما la porte تكون محلوله. Donc هذا هو ال cahier des charges. بالنسبة الى ما جاتش حتى طوموبيل او لا ما جاتش حتى commande d'ouverture، يبقى هابط لينا la porte ديالنا حتى تفيرما. Donc باش غادي نعرفوا la porte ديالنا راه تسدات، غتوصل لينا ال fin de course او لا ال porte en bas، donc اللي هو هذا، وغادي يرجع لينا l'étape من الاول باش يتسنى une commande. Donc يرجع لينا حتى لهنايا، حيت في الاول غير في المرة الاولى هي فين كتكون عندنا initialisation. Donc غادي يجي لينا هنايا initialisation ما كاين والو، donc غيبقى يتسنى لينا يتسنى لينا يا اما bouton extérieur ولا intérieur fois ال présence de voiture، عفوا ال porte en bas ماشي ال présence de voiture. Donc غادي ترجع لينا l'étape من هنايا l'initialisation، او لا يرجع لينا l'étape initiale، هي خاصها تكون عندنا ال présence de voiture fois ال bouton extérieur، او لا غير ال bouton intérieur fois la porte خاصها تكون مسدوده. هذا هو ال cahier de charges ديالكم. نعاود نشرحو لكم بسرعه، غنشرح لكم هاد ال grafcet. Donc في l'étape initiale، يعني l'initialisation، خاص تكون عندنا la porte مسدوده. في حاله الا كانت محلولة خاصها تسد، ولكن à condition que الطوموبيل ما تكونش قدام الكراج، يعني قدام هذاك ال détecteur de présence. الا كانت قدام détecteur de présence هنا ما خصهاش تكون عندنا fermeture de la porte. Si jamais ما كانتش قدام هذيك السيارة ديالنا، ما كانش قدام ال garage، donc هنا ما عندنا حتى مشكل، غادي يبقى يتسد لينا الباب حتى يوصل لينا، حتى يتسد لينا الباب، voilà، porte en bas. Donc غادي تجليسي لينا هنا l'initialisation وغادي تبقى تسنى ليك، غتسنى l'ordre d'ouverture. الا جاتها bouton poussoir d'ouverture، bouton d'ouverture soit extérieur، هنا خص الا جاتنا bouton، يعني باش نحلو الكراج من l'externe، خاص ضروري تكون la présence de voiture، اولا جينا غير ال bouton من l'interne، يعني من الداخل ديال الكراج جينا bouton، وبطبيعة الحال خاص الكراج ديالنا يكون مسدود. Donc في هذه الحالة غادي تحل لينا الباب، ومن قلنا ملي كيتحل الباب les voyants كيشعلو. Donc ملي يبقى يتحل الباب بقى غادي كيتحل حتى يوصل ال niveau haut. Donc une fois كيوصل ال porte en haut خصو يقطع علينا، porte en haut اولا porte en haut في ال niveau العالي الفوق. Donc في هذه الحالة غادي la porte ما غتبقاش غادا كتحل، يعني الموتور ديالنا راه غادي يبقى في بلاصتو، وغتبقى شاعله لنا غير ال voyant، les voyants اللي كي indiquer بلي راه la porte en train d'ouverture ولا la porte est ouverte. Donc قلنا la porte الا تحلات وما كانت حتى طوموبيل قدام هذاك الكراج، خاصو ي lancer ليا une temporisation ديال 10 secondes. هذيك la temporisation ديال 10 secondes الا كملات خاصو يسد ليا la porte. الا حضرات واحد الطوموبيل قدام la porte قبل من هذيك 10 secondes، او لا جات واحد ال commande ديال l'ouverture قبل من هذيك 10 secondes، خاص ضروري يرجع لينا، يعني يخلي لينا la porte ouverte، يرجع لينا من هاد ال chemin، voilà، يرجع لينا من هاد ال chemin، يعني ouverture de porte. الا كان déjà باقي محلول غادي glisser لينا، يعني porte en haut، غيبقى دائما glisser لينا هنايا. Donc في الحالة الثانية الا سالات لينا هذيك 10 secondes خصو ي commander la porte باش تسد. Donc ملي غادي تتم غادا كتسد كتسد، هنا عندنا جوج conditions: يا اما ما كاين حتى حاجة قدام الكراج وهذاك المول اللي دخل الطوموبيل ديالو ما commanda ش l'ouverture، donc هنا la porte غتبقى غادا كتسد حتى سميتو حتى ال niveau bas. Si jamais كان الباب كيتسد ولات واحد الطوموبيل، جات الطوموبيل قدام الكراج، خصو ي freiner، ماشي يبقى غادي كيتسد، خصو يعني يرجع لينا l'ouverture، خاص الكراج ديالنا يتحل. وبطبيعة الحال غتبقى دائما كتعاود نفس هاد les cycles. Donc هذا هو ال cahier de charges ديال هاد، اولا هذا هو ال grafcet ديال هاد ال cahier de charges. السلام عليكم ورحمة الله.